فؤاد جوجو. نعم، عن اترا غرينغو. نعم، درت واحد البيان استنكاري، درت بيان استنكاري. Bon، فيه الفساد الاداري والرياضي. كاين. اشرح لنا. حنا اضطرينا نديروا هذا البيان هذا مشترك. نعم. لان كاين هناك فساد، كون ما صارش فساد ما كناش نطيحوا حنا بعدا كاع ال deuxième tir. صوفينا حنا ما تنقولوش هاد الناس راكم شفاره، ولكن بارك عليكم، سيرتوا الفرقة في واحد ال période ملي كانت البطولة هاويه، اما دابا الاحتراف راه خاص الناس الاحتراف. حنايا كنا تنعانيو منه، اضطرينا نديروا هذا البيان هذا على سوء انتدابات اللي داروا هاد الناس. كاين سوء انتدابات. شنو هي ديك الانتدابات اللي بالنسبة لكم نتوما ماشي؟ الناس اللي تيديروا انتدابات ماشي كفء. لا علاقة لهم بالرياضة. صفة. حنا اللي تنطالبوا الناس، تنطالبوا هذا المكتب هذا يدير لجنة ديال الانتدابات تكون رياضية ولا كره بالعربيه. حنا تنطلبوا من هذا الجمهور هذا الحضور كثافة في هذه المسيرة هذه، لان هي السبيل الوحيد. درنا المسيرات، ما هي الاولى، ما هي الثانيه، ما هي الثالثه. تفضل. وكون ما تصابش عندهم فساد اداري شوف هذا ال terrain، هذا الكارثة هذا، خلوا المدرجات ودايرين حلبة مطاطيه. قال اش خاصك العريان؟ خاصني خاتم مولاي. بنادم فين يجلس في هذيك الحلبة مطاطيه؟ حلبة مطاطيه، قالك طالعه بمليار ديال الفلوس، المليار ديال الفلوس صلحوا لنا حنا هذوك المدرجات هذو. طواليطات، لا طواليطات لا حتى حاجه، فين واصلين؟ مليار قيمة ال terrain. صلحوا. حنا تنطالبوا هذا المكتب مسير هذا شي بحالو، بارك عليه، خلي الناس اطر شابه اللي تسير. شنو هو الدور اللي تفترضوا نتوما تلعبوه نتوما كمحبين بالنسبة لتعاونكم مع الفريق؟ حنايا الدور ديالنا راه معروف. هو اللاعب الرقم 12. حنايا تنشجعوا الفرقه، حنا ما باغيين منهم لا يعطيونا لا ريال لا جوج لا ثلاثه، حنا باغيين حنا فرقه اللي تحمر الوجه ديال المدينه. هذا هو المطلب ديالنا، حقنا حنا النتائج. حنايا بغينا منهم يقولوا لنا الا كانت شفافية هذا، يقولوا شنو هو l'objectif ديالهم ديال هذا العام، واش بطوله، واش تكون فريق ولا نهبطوا، نعرفوا ريوسنا من الاول شنو. اما بدا يضحكوا على بنادم، لا، عيينا من نشطوا بطوله، عيينا من نلعبوا الدور ديال العبيدات رمق، بغينا حنا القاب، راه مدينة كبيرة هذه. نعم، كلمة اخيره. كلمة اخيره، تنطلبوا ربي الله يسر الجميع. شكرا، الله يسر. شكرا.